هذه الشيلة تهنئة مرسلة من المملكة الأردنية الهاشمية مقدمة من عمر الشوحطي ومالك عمر الشوحطي، إهداء للأخ الغالي عبد الخالق الشوحطي بمناسبة الخطوبة وقرب الزفاف إن شاء الله. فألف ألف مبروك وعقبة للفرحة الكبرى. كتب كلماتها الشاعر أبو طلال ضواف، أداء الشاعر علاء الدين القادمي. إيه عمر ومالك قال فوج السعدي هاب، والجو ولع بالشموع الضوئية، ورنت أوتار الموسيقى والطرب على صدى أصوات الفنون الصافية، وطاير الفرحة تبسم واعتجب، وزغردت كل الطيور الجوية، والبحر بمواجه تهيج واكتاطب مع السفن والبارجات البحرية. يالله يا جالي همومي والكراب، يا مطلع بالظهره والخافيه، الحمد لك من نهض الحجر سكاب، وما تلو في القرعه والغاشيه. وازكى صلاتي للنبي سيد العرب، شفيعنا بالحومه والهاويه، بعد الصلاه الهادي سقبل واقترب، من الساعه اطلق رصاص القافيه. عمر ومالك قال فوج السعدي هاب، والجو ولع بالشموع الضوئيه، ورنت أوتار الموسيقى والطرب على صوت أصوات الفنون الصافية، وطاير الفرحة تبسم واعتجب، وزغردت كل الطيور الجوية، والبحر بمواجه تهيج واكتظب مع السفن والبارجات البحرية. يوم رافق الدرب في وقت خاطب، عبد الخالق حقق أغلى أمنية، عبد الخالق معروف ينبوع الحسب، رافق دربي ذي شموخه راسيه. مبروك بنثه واعلن في الواتساب، مبروك مني ما تهب الشرقية، مبروك مثل الشهد مختوم العناب، مبروك عبر صوتيه والمرئية، مبروك عرض الشامخ الحيد انكتاب، نحته قديمة حميرية أصلية، مبروك مثل الرمح يبلغ والسلام، مبروك يتبرمج بصورة معنية. على الخطوبة موقف النجم انتدب، وبعدها تبقى الأمور متساوية، زفافها الميمون مرفوع الناسا، يحقق الفرحة بصورة آتية. عبد الخالق رزح القوي والمكتسب، مكانته في وسط قلبي باقية، بو عرفة تبارك معيا واقترب، ولد محمد طوف ارسل ثانية. بارك عبد الخالق بقصده والطلب، والقلب راغب والنفوس متعنية، جنانها النية فتى شيبه وشاب، أيضا ونهدي له عطور الكادية. قد باركوا في خطبته كم من شانب، الشارق القاصية والدانية، وشامه قمنا قد تنهجر واحتزاب، قد ارسل ازكى التهنيات السامية. في يوم 18/4 عبده خاطب، في الجمعة الخطبة وزف التانية، وفرحة الغالي يغلى مكتسب، يتمها ربي براحة كافية. أسست قولي خط ما بينه مطاب، مثل الخطوط القادية والسانية، والعفو لا شي قاصرة فيما احتسب، العفو منكم يا الوجيه النشمية. والختمة صلي للنبي سيد العرب، شفيعنا من حومها والهاوية، والختمة صلي للنبي سيد العرب، شفيعنا من حومها والهاوية.